x égale new SQL connection و la chaîne de connexion هي اللي كاينه في la propriété ou bien في la variable اللي سميناها connection string اللي ديفينيناها الفوق. واضح البرانسيب؟ et voilà donc دابا غندير string لا كوموند ديالي. دونك شنو هي لا كوموند؟ نديرها مثلا كويري، نسميها كويري. لا كوموند ديالي هي هذه باغ اكزومبل. دونك كندير ليه نحيد هذا الشيء هذا فور اكزامبل ونقول ليه هذه هي لا كوموند ديالي. هذه بغيت ندير لانسيرسيون انتو لا تابل بوكس، ولكن لي فالور شنو هما؟ لي فالور الاي دي كاين في هذا الشون دو تكست، لو نون كاين هنا، لوتور كاين هنا، البري كاين هنا، ولو نومبر دو باج كاين هنا. الوغ كنجي لهنايا وسط هكا كنكونكاتيني. دونك كندير دوبل كوت بلس بلس و تنقول له هنا بغيت نحط this بوين input id بوين text بوين باغ اكزومبل trim باش يحيد لك لي زيسباس ما بين اللي كاينين في زون دو تكست. سا مارش. وهنايا نجي عاوتاني شنو عندي دوبل كوت. دونك عندي هنا لو نو. دونك غنقول له this بوين input no بوين text بوين باغ اكزومبل حنا بغينا اون ماجيسكول نديرو مثلا trim فوالا ونقول له اون ماجيسكول مثلا تو ابر باغ اكزومبل باش يعطينا اون ماجيسكول لو نو. سا مارش سي لا ميم شوز. دونك ندير واحد لونطري هنا. عندي هنا جو بونس هنا لوتور. دونك غنقول له this بوين input auteur بوين text بوين trim نديرو مثلا هادي تو لاور. سا مارش لا فونكسيون باش ترجعها اون مينيسكيل. باقي ليا لو بري او لو نومبر دو باج. دونك هنا غنجي نقول له this بوين input prix bien sûr بوين text بوين trim باغ اكزومبل. وهنايا شنو بقى ليا؟ بقى ليا this بوين input nombre de pages point text point trim. نقدروا نستغناو على هاد لا ميثود. دابا نوريكم اي ميثود اخرى باش نستعملوا لي بارامتر في لا شين دو كونيكسيون. دونك انا وجدت دابا لا كويري ديالي في اون شين دو كاركتير. دونك دابا غنجي انستونسي اس كيو ال كوموند سي ام دي ايغالا نيو اس كيو ال كوموند. شنو هي لا كوموند؟ هي هذه كويري. شنو هي لا شين دو كونيكسيون او لوبجي دو كونيكسيون اس كيو ال كونيكشن هو سي ان اكس. فوالا دونك دابا خصني نجي نقول له نتيستي واش لا كونيكسيون مع لا باز دو دوني محلوله ولا مفتوحه يانسي دو سويت. دونك نقدر نجي نقول له اف الا كانت لا كونيكسيون بوين ليطا ديالها واش كتساوي كونيكشن ستيت بوين الا كانت اوبن الا كانت محلوله سد ليا لا كونيكسيون ها هي بوين كلوز عاد حل ليا لا كونيكسيون من جديد. دونك هكا باش ما يطراش ليا هذاك الكونفلي. دونك عاد نقول ليه بوين اوبن. دونك باش ما تعرفيش ليا هذه نمشي نحيدها من هنا ونحطها كوم بيبليوتيك. دونك يوزينغ سيستم بوين داتا. سا مارش. اي فوالا دابا ندير لا كوموند ديالي سي ام دي بوين اكزيكيوت نون كويري. دونك هذا اكزيكيوت نون كويري كترجع لك لو نومبر دولين. ها هي كتغوتورني لك لو نومبر دولين افيكتي. سا مارش كتقول لك ها شحال تانسيرا باغ اكزومبل ها شحال افيكتا اي انسي دو سويت. سا مارش كتغوتيرني لك لو نومبر دولين افيكتي. دونك ندير بحال هكا. نقدر نشد مثلا هذه نحطها في ان فاريابل باغ اكزومبل انت ا. فوالا ملي يدير ليكزيكسيون يروتورني ليا لو نومبر ديال داكشي اللي تافيكتا ونافيشي نفس الميساج. باغ اكزومبل مثلا نقول له هذا الميساج هذا اللي كيتافيشي او نيفو ديال اس كيو ال سيرفر نجي باغ اكزومبل افيشي انايا فواحد لو ميساج بوكس بوين شو ونقول له باغ اكزومبل هكا غير هاد واحد هادي غتريبريزونتيها شنو لا فاريابل ا. دونك تقول لي مثلا الا تانسيرا واحد غيقول لي ان لين افيكتي اي انسي دو سويت. الا كانوا جوج انسي دو سويت ندير انا اونتر بارونتيز واحد الاس كوم كوا بلي الا تانسيراو بزاف د الحوايج. وبيان سور ما ننساش انني ندير سي ان اكس بوين كلوز ولا نقدر نستغنى عليها. علاش؟ لانني داير يوزين. واضح البرانسيب؟ دونك دابا نقدروا ايسييو نديرو واحد الكونترول اف 5 ونجي ناجوتي مثلا نشارجي باغ اكزومبل وناجوتي مثلا 1 مثلا 2
اولا نقول له باغ اكزومبل اي دي باش ما يعطينيش بريميري كي لا كونسترانت نقول له في 4 لو نون مثلا تيست لوتور تيست البري ديالو مثلا 1000 بحال هكا ولو نومبر دو باج باغ اكزومبل 50 غندير اجوتي قال لي لا لين افيكتي بيان سور ولكن ما غاتافيشاش ليا خصني تندير ليستي دي ليفغ عاد باش يعاود يمشي يجيب لي لا باز دوني وريشارجي لي داكشي اللي عندي بيان سور نقدر نستغنى عليه على انني اشاك فوا نبقى نكليكي على البوطون ليستي نقدر نجي ندير لا كوموند ديالي نانسيري ديريكتومون في الداتا جريد فيو قبل ما نانسيري قبل ما يتافيشا دونك حدويت انسيرا او نيفو ديال لا باز دوني ما يطلع لي حتى شي اكسبسيون نقول له this.dgvbooks.rows.add اجوتي ليا وانا عارف دونك نجي نقول له هنا ديريكتومون this.input.id.text.trim دونك سي لا ميم شوز هادشي هذا اللي كتبت هنايا غنعاودو هنايا بيان سور دونك ما عندي حتى شي مشكل دونك كندير لهادي input نو كوبي بيست وندير l'auteur كوبي كولي ونجي لو نومبر دو باج كولي ou bien le prix collé وندير لو نومبر دو باج كولي كوبيي كولي باش هكا ما بقاش اشاك فوا نبقى نمشي ندير بوطون اولا دونك هادي انا اصلا ما بغيتش ندير اون كومونيكاسيون مع لو سيرفور نقدر ندير بحال هكا تخدم ليا سا مارش مزيان ليستي ها هو ليستي ليا كلشي نقدر نقول له 5 تيست 5 لوتور 5 البري مثلا هو هذا ولو نومبر دو باج هو 3000 باغ اكزومبل اجوتي هو قال لي ها لا لين افيكتات وتاجوتات ديريكتومون هنا علاش حيت داير لي هاد لانستركسيون سينو نقدر نستغنى على هاد لابارتي هادي هكا ونمشي نعيط على ليفينمون ديال البوطون اللي شنو هو ديال ليستي لي ليفغ اللي هو هذا هو لا ميثود اولا لا بروسيدور ديالي اللي كنخدم بها ندير ليها كوبيي هي سميتها بي ان ليست بوك ونمشي ندير ليها لابيل وسط اجوتي يعني ملي تسالي يا سيدي عيط لي على ليفينمون كليك ديال بي ان ليست بوك وصيفط مع لوبجي ساندر اللي كاين بيان سور مع ليفينمون ديالي دونك هاد ساندر هما اللي جايين انا اون بارامتر اللي كيتعطاو بار ديفو فاش في البوطون ديالي دونك لاحظوا معايا دابا غندير كومبيلي اكزيكوتي غندير ليستي وغنجي هنا نقدر حتى في الشارجمون باش ما نبقاش اشاك فوا نبقى نتعذب نقدر في اللود في الشارجمون في ليفينمون اللود نعيط على ليفينمون ونصيفط معاه بيان سور ساندر كوم اوبجي و ايفنت اركس نصيفط معاه الاو ديالي بيان سور دونك دابا ندير كونترول اف 5 ها هو ليست ليا ما كاين حتى شي مشكل غنجي نقول له مثلا 6 تيست 6 تيست اوتور 6 مثلا هذا هو الثمن و مثلا 3000 مثلا اجوتي ها هو قال لي اجوتا ما كاين حتى شي مشكل ها هو اجوتا لي هنا واضح البرانسيب سا مارش دونك نقدروا نديروا اون ميثود اخرى اللي غنشوفوها باغ اكزومبل مثلا في الديليت اولا بعض المرات كيطراو لي مشاكل نقدر مثلا ملي انا نبغي نانسيري ندير واحد الاي دي اللي ديجا اكزيست مثلا نسميه تيست مثلا هادشي ما غيدوش ونقول له اجوتي يعطيني واحد الكونسترانت غيقول لك فيولاسيون ديال لاش ديال لا كونسترانت اللي هي بريميري كي دونك خصني ندير بيان سور هادشي او نيفو ديال تراي كاتش باش ما يبقاش يطلع لي هاد الايرور اولا نعرف لو كود ايرور ونافيشي دونك سي با لا بين انني نعرف الكود ايرور اللي هو الايرور نمبر اللي هو 26 27 اللي كتروتورنيه ليا بيان سور اكسبشن دونك ملي كنجيو نديرو ملي كنهضروا على هادشي هذا غنجي نشدد لو كود ديالي باغ اكزومبل غنشوف انا فين تقدر طرا ليا اكسبسيون كطرا ليا هنايا فهاد لومبلاسمون اللي هو ملي كندير ليكزيكسيون فهاد لومبلاسمون ونقدر ندير عليه تراي كاتش سينو نقدر نشد هادشي كله باغ اكزومبل وندير تراي كاتش ونحط لو كود ديالي وسط تراي وكاتش هذه هي ليكسبسيون ديالي نسميها باغ اكزومبل او اكس ما نسميهاش او علاش لي ديجا عندي هاد او جاي اون بارامتر في ليفينمون ديال البوطون دونك او اكس ونقولوا اف كونديسيون الا كان او اكس بوين ميساج او بان بوين نمبر اولا عندي هنايا الكود ديالو نشوف لا بروبريتي اللي كتعطيني لو دروا نروتورني لو كود ديال الاس كيو ال دونك خصني نشوف لا كلاس اللي هي حسب لي داير ليها لابيل كاتش اللي هي اس كيو ال اكسبشن دونك نسميه باغ اكزومبل او اكس ونقول له الا طرات اون اكسبسيون او نيفو ديال الاس كيو ال باغ اكزومبل ونجي ندير له باغ اكزومبل اف الا كانت هاد او اكس بوين
لو نومبر ديالها ايكالا شنو قلنا 26 27 كيف ما عطانا في ميساج. نقدر نقول هنا ميساج بوكس بوان شو ونافيشي كوم كوا بلي ان راه خصك تانسيري شي حاجه ماشي دوبليكي، راه ديجا عندك واحد الفيولاسيون ديال واحد الكونسترانت بريميري كي.